السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم عزيزتي أعزائي متابعي القناة الخاصة بالتحاليل الطبية وكل ما يتعلق بالصحة، قناة تقنية في المختبر تكلابو. أهلا وسهلا بالجميع. يوافق اليوم 24 مارس من كل سنة اليوم العالمي لمحاربة داء السل، لا tuberculosis، وهي ظاهرة عالمية تنظمها منظمة الصحة العالمية أو الOMS، تهدف إلى تحسيس عامة الناس بمرض السل وبكل الطرق الممكنة للعلاج وكذلك الوقاية. فيديو اليوم إن شاء الله مخصص للتكلم عن هذا المرض الذي لا يزال منتشرا في بلداننا العربية بشكل كبير. سنتعرف اليوم إن شاء الله عن ما هو هذا المرض، ما هي أعراضه، تشخيصه، ثم العلاج. لكل هذا وذاك تابعوني إلى آخر الفيديو. إذا كانت هذه أول مرة تزور فيها قناتي، أدعوكم للاشتراك بالضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو. يسعدني كذلك مشاركته مع الجميع، فمعا إن شاء الله يدا بيد للرقي بمعلوماتنا الصحية وثقافتنا الطبية. مرض السل الذي يرمز إليه ب tuberculosis هو مرض معد جدا يؤثر بشكل رئيسي على الرئتين، وتنتشر البكتيريا التي تسبب هذا المرض من فرد لآخر عن طريق الرذاذ الرقيق الذي يطلق في الهواء من خلال السعال أو العطاس. الجرثومة المسؤولة عن العدوى هي ميكوبكتيريوم tuberculosis أو باسيل دو كوخ، أو التي يرمز إليها BK، أو عصية كوخ. 24 مارس من كل سنة يرمز إلى تاريخ اكتشاف المرض سنة 1882 من طرف الدكتور روبرت كوخ، وقد بدأ تخصيص هذا اليوم للتحسيس بالمرض منذ سنة 1982 لتخليد الذكرى المئوية لاكتشافه. وبمناسبة هذا اليوم قررت أنا كذلك من طرفي التكلم عن هذا المرض الذي للأسف لا يزال ينتشر في بلداننا الإفريقية، جنوب الصحراء خاصة، والبلدان العربية. ولهذا أتمنى من كل من شاهد هذا الفيديو مشاركته مع الناس، مع الجميع، لتعم الفائدة إن شاء الله ونستطيع السيطرة على هذا المرض. إذن وكما قلت، سبب الإصابة بالسل هو انتشار البكتيريا من شخص لآخر عبر الرذاذ الرقيق الذي يتم إطلاقه في الهواء، وذلك عندما يسعل أو يعطس أو يبصق شخص مصاب بمرض السل النشيط والغير المعالج. وأركز على الغير معالج، فإذا كان الشخص مصابا وتناول العلاج لمدة أسبوعين على الأقل يصبح غير ناقل للعدوى بعد الآن. هذه البكتيريا حساسة للحرارة ولأشعة الشمس وأشعة فوق البنفسجية، وحتى للكحول ما فوق 70 درجة مئوية، لكنها مقاومة للبرد وللمعقمات والمطهرات والتجفيف. فقوة هذه البكتيريا تكمن في قدرتها الكبيرة على التكاثر ولا تنتج أي سم. هناك حالة أخرى تهم الأشخاص المصابين بالإيدز، فقد ازدادت حالة إصابتهم بالسل بسبب ضعف جهاز المناعة. ومن بين الأسباب الخطيرة التي تجعل مرض السل في بعض الحالات قاتلا هو زيادة السلالات البكتيرية المقاومة للأدوية. منذ أول مضاد حيوي تم استخدامه من أكثر من 60 سنة للقضاء على المرض، طورت بعض جراثيم السل قدرتها على مقاومة العلاج، وأصبحت هذه القدرة تنتقل من سلالة لأخرى. فبعض هذه السلالات طورت مقاومتها لأكثر العلاجات استخداما. يمكن لأي شخص أن يصاب بالسل، لكن هناك بعض العوامل التي تزيد من خطر الإصابة بالمرض، منها ضعف جهاز المناعة، مثلا في حالة الإصابة بمرض الإيدز كما ذكرت سابقا، الإصابة بمرض السكري، مرض الكلى المزمن، علاج السرطان، سوء التغذية، صغر السن أو تقدم العمر.
السفر لبعض المناطق التي ترتفع بها معدلات الإصابة بالمرض مثل إفريقيا وآسيا وأمريكا اللاتينية، وبالطبع في بعض الحالات التي تخص العاملين بقطاع الصحة أو الأفراد الذين يعيشون أو يعملون في السجون أو دور المسنين أو مآوي اللاجئين. نمر الآن إلى الأعراض. يميز الأطباء بين نوعين من السل. النوع الأول يسمى مرض السل الكامن أو الغير النشيط، حيث يكون الشخص حاملا للبكتيريا المسببة للمرض لكن لا تظهر عليه أي أعراض، وهي حالة غير معدية، لكن يمكن أن تتحول هذه الحالة إلى سل نشيط، لهذا يجب أن يخضع الشخص للعلاج. النوع الثاني هو مرض السل النشيط. تحدث هذه الحالة بعد التعرض للعدوى بأسابيع، كما أنها قد تحدث بعد سنوات في حال كان السل كامنا كما سبق وقلت وتحول إلى نشيط. وقد تظهر العلامات التالية على المصاب، وهي سعال يستمر إلى أكثر من 3 أسابيع، سعال دموي، ألم في الصدر أو ألم مصاحب للتنفس أو للسعال، فقدان الوزن الغير مبرر، الإرهاق، الحمى، التعرق ليلا، قشعريرة برد، وفقدان الشهية. قد يصيب السل أيضا أجزاء أخرى من الجسم، بما في ذلك الكلى، العمود الفقري، الدماغ، وبالطبع تختلف الأعراض وفقا للعضو المصاب. إذن في حالة الإصابة بالحمى، فقدان الوزن أو التعرق الشديد ليلا مع سعال مستمر، يجب الإسراع لزيارة الطبيب وتشخيص الحالة، فمن دون العلاج يمكن أن يسبب السل لا قدر الله في الوفاة، فهو يؤثر على الرئتين. كما قلت قد تمر البكتيريا عبر اللمف إلى أعضاء أخرى مثل الدماغ فتعطي التهاب السحايا أو العمود الفقري والكبد والكلى وحتى اضطرابات في القلب. نمر الآن إلى التشخيص. بعد إجراء الفحص البدني من طرف الطبيب الذي يركز على فحص الغدد اللمفاوية للبحث عن تورمات ممكنة، يمكن كذلك إجراء فحص حساسية تجاه مادة تسمى التوبركولين، وهي ناتج لتحلل عصيات السل، بحيث يتم حقن جلد ذراع المريض ب 0.1 مليلتر من مادة التوبركولين، وتتم قراءة النتيجة بعد مرور ما بين 48 إلى 72 ساعة. فظهور رد فعل التهابي أي وجود بقعة حمراء دليل على وجود البكتيريا، لكن قد يعطي هذا التحليل نتائج مغلوطة في حال أخذ المريض لقاح الBCG، وفي حالة الإصابة الحديثة بالمرض حيث لم يتفاعل جهاز المناعة بعد مع البكتيريا. لهذا فالتشخيص يعتمد بالأساس على عمل أشعة الصدر لفحص الرئتين والبحث عن البكتيريا. ففي التصوير بالأشعة تظهر بقع في الرئتين على شكل ثغرات أو كهوف، أما البحث عن بكتيريا السل فهذا يعتمد على موضع الالتهاب. في حالة الشك في عمل الرئتين يتم تحليل البلغم أو الكراشة. قد يتم فحص مجموعة من السوائل الأخرى مثل البول أو سائل النخاع الشوكي أو LCR. فيما يخص تحليل البلغم أو تحليل البيكا باسيل دو كور، يتم هذا التحليل على 3 أيام متتابعة، حيث يعطى المريض علب بلاستيكية فارغة 3 علب، يقوم كل صباح بوضع البلغم في العلبة وأخذ العينة مباشرة للمختبر. الأهم أنه يجب أخذ عينة بلغم وليس لعاب، فإذا لم يتمكن المريض من ذلك يجب عمل سحب للإفرازات عند الطبيب المختص، وهذا يخص الأطفال كذلك الذين لا يستطيعون إعطاء عينة بلغم إلا عبر استعمال انتوباج غاستريك. وفي المختبر يقوم التقنيون بفحص العينة تحت المجهر بعد تلوينها بملونات خاصة تسمى زين نيلسون، وذلك للبحث عن عصيات كوخ أو السل. ثم بعد ذلك يتم زراعتها في وسط خاص وملاحظة نمو البكتيريا في هذا الوسط لمدة تتراوح ما بين 6 إلى 8 أسابيع.
النتائج حسب قراءة التحليل تكون إما إيجابية أو سلبية. ظهرت كذلك طرق أخرى جديدة لتشخيص الإصابة بالمرض بوقت أسرع، أذكر منها نظام المرحلتين أو ما يسمى السيستم بيفازيك، وهو قارورة صغيرة تحتوي على محيط سائل فوقه صفيحة من محيط صلب، يتم إدخال العينة بالقارورة لمدة 48 ساعة، بحيث يتم زرع البكتيريا تلقائيا بعد قلبها، وتظهر النتائج بعد 20 يوما فقط. كذلك طريقة فحص التنفس، حيث يتم حساب كمية ثاني أكسيد الكربون أو CO2 الناتج عن الاستقلاب البكتيري، وطريقة البيسير، وتعد طريقة حساسة جدا وسريعة. أما فيما يخص العلاج، فتمثل الأدوية حجر الزاوية في علاج السل، لكنه للأسف يستغرق وقتا طويلا مقارنة مع أنواع عدوى أخرى، حيث يستمر العلاج ما بين 6 إلى 8 أشهر بالطبع، تختلف المدة بحسب العمر والصحة، وكذلك المقاومة المحتملة للعقار ونوع السل. بالنسبة لنوع السل الكامن قد يحتاج لنوع واحد فقط من المضادات الحيوية، أما في حال السل النشط خاصة إذا كان من سلالة مقاومة للدواء فنحتاج لعدة أدوية في آن واحد، أذكر منها الريفامبيسين، الإيزونيازيد، البيرازيناميد، والإيثامبوتول. قد يشعر المريض بتحسن بعد بضعة أسابيع ويصبح غير ناقل للعدوى، لكن لا يجب أن يتوقف عن أخذ العلاج، فمن المهم إتمام العلاج كاملا، وهذه نقطة مهمة، وذلك لتفادي إنتاج مقاومة البكتيريا للعلاج. إذا كنت مصابا بالسل النشط فحافظ على الآخرين من الجراثيم، وبوجه عام لن تكون معديا للآخرين بعد تناول علاج يستمر لبضعة أسابيع فقط بأدوية السل، واتبع النصائح التالية لحماية أصدقائك وعائلتك من نقل المرض إليهم. أولا، لا يجب الذهاب لا إلى العمل ولا إلى المدرسة، ولا يجب النوم في غرفة بها أشخاص آخرون خلال الأسابيع القليلة الأولى فقط من علاج السل النشط. المحافظة على تهوية الغرف، فجراثيم السل تنتشر بسهولة أكبر في الأماكن المغلقة الصغيرة التي لا يتحرك فيها الهواء، وإذا لم يكن الجو شديد البرودة بالخارج ممكن فتح النوافذ واستخدام مروحة لإخراج الهواء من الداخل إلى الخارج. يجب تغطية الفم باستخدام منديل ورقي في أي وقت، مثلا في وقت الضحك، العطاس، السعال، ويجب وضع هذا المنديل المتسخ في كيس وربطه بإحكام ورميه بعيد. وكما قلت، جرثومة السل مقاومة للبرد وللتجفيف، أي حتى وإن جف المنديل الورقي فيبقى معديا. يمكن أيضا ارتداء قناع، فهذا القناع الجراحي يقلل كذلك من خطر نقل العدوى. أما فيما يخص التلقيح، ففي الدول التي ينتشر فيها السل غالبا ما يتم تطعيم الرضع بلقاح السل أو ما يسمى الBCG، وهو اللقاح الشهير الذي يترك علامة على الذراع، حيث يمكن أن يقي من الإصابة بمرض السل الحاد لدى الأطفال. فقط لدى الأطفال فهو لا يجدي نفعا عند البالغين. ولا تزال العديد من التطعيمات الجديدة للسل قيد التطوير والاختبار في مراحلها المختلفة. وكما العادة، الحفاظ على تغذية صحية سليمة مع ممارسة الرياضة، الإقلاع عن التدخين والمشروبات الكحولية من أهم النصائح التي تساعد على تعزيز المناعة، وبالتالي قدرة الجسم على مقاومة جميع أنواع الجراثيم. عافانا الله وإياكم، دمتم سالمين بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.